فلورونس بيرني، مصورة فرنسية ترفضت ليها الفيزا والاعتماد باش تغطي مونديال 2026، لكن عوض ما تربع يديها دارت شي حاجة خلات بزاف ديال الناس يهضروا عليها. شدات الكاميرا ديالها وصورات لقطات من الماتشات مباشرة من تلفازة دارها، وبلا ما تعتمد على الكاميرات الاحترافية اللي في الملاعب قدرات تخرج جمالية فنية كلاسيكية بفضل ال pixels وتشوهات الضوء ديال الشاشة، حيت اصلا اسلوبها في التقاط الصور كيعتمد على ال motion وصورها فيهم الحركية وديناميك. النتيجة ربحات تفاعل كبير لدرجة انه المنتخب البرتغالي تواصل معها، وحتى النجم الفرنسي مايكل اوليسي مسح كاع تصاورو ودار الصور ديالها في الحساب ديالو الشخصي كنوع من الدعم. الرسالة واضحة وبسيطه، الابداع الحقيقي ما كيحتاجش ترخيص، كيحتاج غير عين كتشوف الجمال في البلاصة اللي بنادم عادي كيشوف فيها غير تلفازه. حيت بزاف ديال المصورين خداو التصريح باش يدخلوا الملاعب ديال المونديال، وقليل اللي عطى اهمية لصورهم، وكاينين اللي ما خداوش لا تصريح لا فيزا وصنعوا الفرصة من وسط الصالون ديال دارهم.